السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو الجديد ديال فرصة الربح مع شركة اوريفلام. Donc كما تطرقنا في الفيديو السابقين، يعني بان شركة اوريفلام فيها جوج الارباح، الربح الاول ربح مباشر والربح الثاني ربح غير مباشر. Donc اليوم غنشرح لكم باختصار يعني كيفاش هذا الربح المباشر وكيفاش هذا الربح غير مباشر. الربح المباشر هو انت ملي كتسجل، يعني كتسجل في الشركة ب0 درهم، يعني ما عطيتي حتى شي حاجه، لا فلوس حتى شي حاجه، تقيدتي بالمعلومات ديالك، بالايميل ديالك، la carte nationale ديالك، بالعنوان باش كتجيك الطلبيه للدار. Donc هنا كتدوز الطلبيه ديالك، كتشوف شنو خصك في الدار، يعني في المنزل ديالك، اولا الاصدقاء ديالك اللي طلب شي حاجه، الاصدقاء ديالك طلبوا بارفان ولا طلبوا شي حاجه. Donc كتربح 30%، كتحيد خصم ديال 23% وكتربح 30%. غادي نطرقوا لهذه القضية دي في الفيديوهات الجاية ان شاء الله باش نشرحوا كيفاش 23%، كيفاش 30%. Donc انت ملي كتطلب واحد البارفان كدير 169 درهم، انت كتخرج لك 130 درهم، يعني كتربح 39 درهم في هاد البارفان هادي. Donc الا بعتي جوج ديال les parfums راه 39 ضرب فيه جوج، بعتي خمسة ديال les parfums ضرب 39 في خمسة. Donc هنا كيبان لك 39 في خمسة، تبارك الله، راه واحد 200 درهم قل شي حاجه. Donc هنا هذا الربح المباشر. الربح الغير مباشر هو ملي كتسجل الناس وهاد الناس كيدوزوا الطلبيه ديالهم كيما انت دوزتي انت بدورك، يعني كل produit فيه des points، دوك les points كيتعطاو لك الناس اللي سجلتي، وبدورك حتى كيزادوا في الحساب ديالك. Donc هنا اوريفلام باش كتوصل ال mandat بهذه الطريقة هذه. Donc كتشجع واحد العدد ديال الناس كيتسجلوا معاك وكتتبع معاهم، كاين تتبع، كاين ماشي غادي يجي ديك النقاط ما يجيوش بوحدهم، يعني بواحد التتبع ديالك، بواحد الشرح، بواحد يعني كيفاش باش غادي توصل باش الناس غيكونوا معاك وباش غادي يدوزوا طلبيه، باش يعني خاص واحد les formations على المنتوجات، formation على الشركه، formation على بزاف ديال les formations، كيفاش غادي انك كتكون مدير تجاري. مدير تجاري يعني كيفاش غادي يوصل باش يبيع اكبر عدد ديال المبيعات. وهنا باش كتزاد يعني الربح ما كيكونش محدود، الربح غير محدود، يعني قد ما شجعتي واحد العدد ديال الناس تسجلوا معاك، حتى هما كيربحوا كيما ربحتي انت، كل produit كيكون فيه des points، les points كيتزادوا حتى وهنا في كيكون داك الدخل الشهري. Donc في هذه الشركة هذه كاين معنا مديرات اللي عندهم mandat ديال 30000 درهم، 40000 درهم، 50000 درهم وزياده، donc على حسب التتبع ديالك. Donc شكرا لكم، شكرا على التتبع ديالكم. Donc ان شاء الله فيديو جديد جاي ان شاء الله غادي نشرحوا فيهم المزيد باش الانسان يفهم كيفاش الطريقة ديال الربح مع شركة اوريفلام، وشكرا.